شوف شوف كريم زياني قريب ماركا، زياني العزيز. يا Algeria، United States of America، World Cup 2010. يبدا الماتش وجبور يضرب وحده في البارة وامريكا تردها ملهيه، صاروخ ارض جو، ومبولحي يتصدى. الشوط الاول ما كانش فيه حاجة كبيرة خلاص، وبدا الشوط الثاني، دقيقة 56، اخطر هجمة لامريكا وتضرب في العارضه، سلكنا على شعره. حسن يبدا يرد عليهم coup de ciseaux mais بعيدة بزاف. امريكا ملهيه هجمة خطيرة ومبولحي يتصدى. اللاعب الامريكي يلعب عرضية ومبولحي يتدخل. هنا زياني راطا وحده ما تتراضاش، ركلة حرة من أمريكا ومبولحي يتصدى. مبولحي زاد النص في الماتش. هنا الصيفي ضربها براسو mais ما حبش تدخل. الدقيقة الأخرى تقبونا بهدف، الأسطورة تاع أمريكا يماركي ويخلص الماتش 1-0. معليش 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 معليش، وهنيئا للمنتخب الامريكي بهذا الهدف الذي جاء في الدقيقة 90. نعم، هنيئا للمنتخب الامريكي بهذا الهدف الذي جاء في الدقيقة 90. كان يمكن ان